السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كالعادة والعوايد واش كاين جديد نحط لكم. اليوم عندنا arrivage كوفيرتا خوتنا ما شاء الله في ال cinq pièces. حسين هذه 3 pièces. 3 pièces، هذه 3 pièces خوتنا، هذه فيها زوج مخايد وكوفيرتا ما شاء الله تبارك الرحمن. الوردة على جهة كذايا منايا محفرة ما شاء الله. شحال درناها السومة حسين؟ 450. 450 الف، 3 pièces 450. و les couleurs خوتنا toujours الهبوب والشبوش والله يبارك ما شاء الله. عندك البيج، عندك ال bleu، عندك ال rose، عندك ال bordeaux. bordeaux كاين حسين؟ بوردو كاين خوتنا، فيها الالوان ما شاء الله. هذه الموف ما شاء الله كذلك. وعندنا كذلك 5 pièces خوتنا، فيها زوج مخايد وزوج les fonds de lit كذلك. شحال درنا السعر هذا حسين؟ 560. 560 الف، 560، 560. 560. 560 حسين، 560 الف. راك مريقله؟ متاكد مريقله؟ 560 الف خوتنا، 560. خوتنا partagez لنا ال live ال maximum باش يلحق كامل les clients تاعنا. ربي يحفظكم ان شاء الله، بارك الله فيكم. خوتنا رانا متواجدين في البليده ولاد يعيش حي الجواجله، دخل سوق النور، داخل سوق النور. خوتنا اللي ما يعرفش يدير marché نور في الماس راهو عندنا باذن الرحمن. هذه les couleurs تاعها ما شاء الله، ال beige، ال rose، grenat، ال gris، هذه واسمها هذه البوردو ما شاء الله. les couleurs قوة الله يبارك. وعندنا كذلك ال dégradé في ال trois pièces ولا في ال cinq؟ في ال cinq 560. 560 في ال cinq pièces خوتنا، 560 في ال cinq pièces بعد ما كانت 630 الف. هكا حسين كان 630، اليوم راهي 560 الف خوتنا، 560 الف. غدوه الحد خوتنا رانا غالقين. هذه كامل سلعة الاثنين هكا حسين، هذه كامل خوتنا سلعة يوم الاثنين بإذن الله. هاي هذه في ال dégradé زوج مخايد وزوج les fonds de lit محفرة، الهبوب بالشبوب ما شاء الله قوة. 560. وثانيك à fleurs ثانيك اللي كانت الأولى، هذه الالوان كامل disponible. شحال السعر حسين؟ 560 الف خوتنا، 560 الف. انا جيت شريت والله ما شاء الله، بارك الله فيك، بارك الله فيك، بالصحة والراحة خوتنا، بالصحة والراحة. اليوم جيتونا بقوة الله يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم خوتنا، نحييكم كامل. les couleurs خوتنا في هذه في ال à fleurs ثاني على جهة، عندك ال rose، عندك البيج، عندك ال bleu، ال mauve، aubergine ما شاء الله تبارك الرحمن. الالوان قوة الله يبارك. وعندنا une pièce خوتنا، عندنا une pièce السعر تاعها قوة ثاني خوتنا. شحال درنا يا حسين؟ 270، 270 الف خوتنا، 270 خوتنا. partage ال max بارك الله فيكم، j'aime، commentaire، كفاية منايا ما شاء الله، شوية دعم ربي يجازيكم ان شاء الله. فيها الالوان، فيها الالوان خوتنا قوة الله يبارك. هذه هي sans emballage خوتنا باش نكونوا في الصورة باذن الله ما شاء الله. هذه sans emballage 270 الف خوتنا، 270. خوتنا les couvre-lits عراسي كاع disponibles، les couvre-lits عراسي كاين blanc rose cappuccino. شحال درنا له؟ 550. هذا trois couleurs blanc rose cappuccino 550، 550. هذا trois couleurs blanc rose cappuccino 800 800 الف خوتنا. هذا اليوم الله يبارك ما شاء الله داو منه قوة الله يبارك. عجبكم هذا بزاف خوتنا، rose blanc cappuccino 550. كاين هذا وكاين هذا حسين، blanc rose cappuccino 550 الف في السعر. مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم خوتنا. وحده كبيرة وحده صغيرة 220 mille خوتنا. الالوان و les designs كاين، الالوان و les designs كاين. مرحبا بكم خوتنا. مرحبا بكم خاوتنا، بليده، ولاد يعيش، حي الجواجله، دخل سوق النور. drap بلاصة ونص. par deux draps، une place et demie. شحال درنا له السعر؟ 90. 90,000 خاوتنا، يجي على 90، على متر و90 هكا حسين. ما شاء الله تبارك الرحمن، housse، drap ومخده، قوه، الله يبارك. les couleurs ارواحوا خيروا في المحل، خاطش كاين les couleurs خاوتنا، كاين les couleurs، الله يبارك ما شاء الله. drap تاع 50,000 دخل ولا مازال؟ مازال ما دخلش، غير يدخل نحط لكم ال live. les rideaux عندنا كاع les modèles. خوتنا les rideaux كاين. حسين، وحده قالت لك حلنا ال tapis تاع 340. ايه، نحلو. قلنا الكوفيرطه هذه خوتنا خفيفة هذه، ما شاء الله حسين، والله غير الله يبارك ما شاء الله. هاي الله يبارك ما شاء الله، 125، 125 خوتنا، الله يبارك ما شاء الله، 125، 4 ب 500 الف. طاحت الشتا اليوم حسين، خير كبير، الله يبارك ما شاء الله، خير كبير ما شاء الله. ها 125. 125 الف. واش يقولوا لها الشتا التالي؟ راح يتودع ولا واش يقول لها حسين؟ يتودع، ماشي الصمايم هذو، صمايم فسخ. عندنا هذو ما les panneaux حسين. panneaux، وين؟ عندنا les panneaux خوتنا، عندنا les panneaux ما شاء الله. les panneaux هالو في العريض 200. importation هذا حسين. importation. ها. importation سوما solde. deux panneaux. هاي خوتنا deux panneaux، un 30، un 30 حسين، un 30، un 30. شحال درنا لهم؟ 150. 150، 150 الف خوتنا. بعد ما كانوا، شحال كانوا حسين؟ كانوا 190، اليوم 150 الف خوتنا، التالي ما يلحقش باذن الرحمن. مرحبا بكم. عندك الباش. عندك شو ال rose، blanc cassé، cappuccino، وال gris وال marron، les cinq couleurs ما شاء الله. 150 les deux panneaux خوتنا، la finition ما شاء الله. كاين البوردو حسين؟ كاين البوردو، هاي ما شاء الله، ستة les couleurs، قوة، الله يبارك. 150 deux panneaux، مرحبا بكم. tapis هذه كاين خوتنا les couleurs، عندك ال rose في ال simple، عندك تاع الوريده في ال gris، عندك هذه ال à carreaux، عندك هذه ال rose، يا ودي الهبوب والشبوب خوتنا، ال marbré في ال gris، عندك هذه ثاني تاع الريشه، عندك هذه الباج، وعندك هاي محلولة خوتنا، فيها un 80 sur 2 متر 80 juste. شو الله يبارك ما شاء الله. هاي باذن الله ان شاء الله تكون تبان مليح. هاي قوه، الله يبارك، قوه، الله يبارك. هذه دارت 340 الف خوتنا، 340. les sans de lit مازالوك حسين؟ les sans de lit خوتنا 3 pièces مازالوا disponibles. 100 ورحي اللوز، 100 ورحي اللوز. شو الله يبارك ما شاء الله. في الوافي حسين، هاي قوة قوة، الله يبارك. 3 ب100 ورحي اللوز. عندك الحصيرة خوتنا، الحصيرة خوتنا شحال درنا حسين؟ 25 خوتنا، 25 mille ورحي اللوز، 25 ورحي. و les couleurs حسين كاين ما شاء الله الالوان خوتنا، كاين ما شاء الله الالوان. عندك هذه ال à rayures، ما جاتش الخطرة اللي فاتت جات. هذيك شو على حبه كاع. ماشي وحده طويله. voilà voilà، مريقله مريقله مريقله. المهم تاع بحر وخلاص حسين، هذه تاع بحره خوتنا، هذه تاع بحره. وعندنا هذه الكبيرة حسين ما شاء الله كبيرة عليها، شحال درنا لها؟ 40 خوتنا، الكبيرة 40، شابه الكبيرة خوتنا، كبيرة ما شاء الله شابه، شو الله يبارك قوه. و les couleurs فيها كذلك خوتنا، فيها les échantillons يشوفوا ولا باذن الله. هاي ولا عجبتكم ماشي مشكل كاع خوتنا. هاي قوة الله يبارك، قوة الله يبارك. 40 و25 الصغيرة. هذا الدرا، هذا واش قلنا؟ هذا واش باقي حسين؟ ها خوتنا الدرا ومخده، une place et demie. شحال درنا حسين؟ 40000. 40 خوتنا، 40 mille ورحي اللوز 40، الله يبارك. فيه سبيدر مان. عندك ستيبرمان وعندك القلوبة خوتنا، 40000. 40. شحال تاع؟ خوتنا pour le moment هذا واش كاين حسين، ها؟ هذا واش عندنا اليوم خوتنا، هذا واش عندنا، هذا واش كاين اليوم، الحمد لله يا ربي. خوتنا بالك غدوه ان شاء الله، بالك غدوه ان شاء الله يكون كش ما كاين جديد نحط لكم live. غدوه قلنا رانا غالقين خوتنا، عندنا nettoyage هنا في الحانوت، بارك الله فيكم. اليوم الاثنين مرحبا بكم، نحلوا على 9 نغلقوا على المغرب. مرحبا بكم خوتنا، ما تنساوش تشتركوا في القناة تاع اليوتيوب خوتنا، اشتركوا في القناة تاع اليوتيوب، بارك الله فيكم خوتنا. خلونا غير j'aime، ربي يحفظ كامل اللي كتقدموه لنا خوتنا. 58 ولاية توصيل خوتنا، 58 ولايه، مرحبا بكم. la commande تكون عبر الفيسبوك ولا عبر الانستغرام خوتنا، ربي يحفظكم. top، كاين توصيل، كاين توصيل، الله يبارك. المخايد تاع 100,000، المخايد تاع 100,000 كيفاش دايرين؟ الشورى ما جبتو، الشورى مكش خوتنا، بارك الله فيك، ربي يقدركم، بارك الله فيكم خوتنا. عندنا مخدة هايلة خوتنا، 90,000 الدير ما شاء الله. ما جبتوش تاع الطابلة، شنو هو تاع الطابلة خوتنا؟ ها هي هذه ما شاء الله خوتنا، هذه قوة الله يبارك، دارت 90,000 خوتنا. زرابة تاع 840 دوكا حطيناهم. سربيتة تاع البحر خلاصت خاوتنا، بقات الكمية اللي في المحل. هاي واش كاين عندك، شوية rose شوية، ما بقاتش قد اللي فات. هاي واش كاين، arrivage اللي كاين هذا هو. هاي ما شاء الله 120 ورح اللوز. كاين توصيل جندن، مرحبا بكم ناس جندن، نحييكم كامل، كاين التوصيل مرحبا، بارك الله فيكم خوتنا ناس بليده، Alger، ناس مديه، ناس جندل خوتنا، عين الدفله خوتنا، مرحبا بكم من حداده لحداده، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. les panneaux تاع 150 في ال noir، لا لا مكاش عندك، هم les couleurs اللي كاين خوتنا. هذو les couleurs 5، وعندك هذه 6، هذو هما les couleurs اللي كاين. 150 deux panneaux. إذا راكم دايرين هذوك 10 صوالح. ايه ال pack مازال ما درناش، ال pack مازال ما درناش، مخصوصين شوية شوية صوالح باذن الله، غير تتكومبلا ندير لكم pack شباب باذن الرحمن. كيما ال couette ناقصتني، كيما كاين شي صوالح ناقصين باذن الله، غير يدخلوا باذن الله، غير يدخلوا ندير لكم pack مريقل وسومه هايلة باذن الرحمن. التوصيل للطرف شحال خوتنا التوصيل؟ والله ما على بالي السعر، مانيش عارف. مرحبا بكم ناس الطرف، نحييكم كامل. ابعث في la page يقولوا لك شحال التوصيل للطرف، ماشي مشكل كاع، مرحبا بك. ما شاء الله يعطيك الصحة. والله راني رايح نسقسيك على الشورى، الشورى ما دخلتش بإذن الله، بالك غدوة إن شاء الله ولا دخلت حاجة جديدة نحط لكم. توصيل بومردس، مرحبا بكم ناس بومردس، نحيوكم، كاين توصيل. ريدوات تاع ال métrage، ريدوات تاع ال métrage كاين عندي، شو الله يبارك. هذا الموديل عندنا هذا 130 متر، وعندنا هذا 80، وعندنا هذاك ال trois D هذاك دار 65، وعندنا هذا الموديل 100 mille، وعندنا هذا الموديل خاوتنا تاع الفرساتش بقاو لنا deux couleurs فقط، ال gris وال beige 45 في المتر، وعندنا قذيفة الهواء 45 في المتر كذلك. هاي قذيفة الهواء هادو 45 في المتر. بارك الله فيكم خوتنا، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله.